بسم الله الرحمن الرحيم. إذا جاء نصر الله والفتح ورأيت الناس يدخلون في دين الله أفواجا فسبح بحمد ربك واستغفره إنه كان توابا. سبحانك اللهم وبحمدك لا إله إلا أنت أستغفرك وأتوب إليك. اللهم لك الحمد والشكر يا كريم يا فتاح. الحمد لله الذي سوانا ونفخ فينا الأرواح. الحمد لله الذي أنار طريقنا بنور الإيضاح. الحمد لله الذي خشعت له قلوبنا والأشباح. الحمد لله الذي هدانا سبل الوصول والفلاح. الحمد لله الذي حبب إلينا الإيمان والصلاح. الحمد لله الذي شرفنا بقربه وتجلى علينا بالانشراح. الحمد لله الذي كرمنا وآتانا من لدنه الرضا والسماح. الحمد لله الذي بنعمته تتم الصالحات وتختم الأفراح. الحمد لله الذي جعلنا من أمة الحبيب محمد صلى الله عليه وسلم سيد الملاح. وسيق الذين اتقوا ربهم إلى الجنة زمرا حتى إذا جاءوها وفتحت أبوابها وقال لهم خزنتها سلام عليكم طبتم فادخلوها خالدين. دعواهم فيها سبحانك اللهم وتحيتهم فيها سلام وآخر دعواهم أن الحمد لله رب العالمين. إذا جاء نصر الله والفتح ورأيت الناس يدخلون في دين الله أفواجا فسبح بحمد ربك واستغفره إنه كان توابا.
سبحانك اللهم وبحمدك لا إله إلا أنت أستغفرك وأتوب إليك. اللهم لك الحمد والشكر يا كريم يا فتاح. الحمد لله الذي سوانا ونفخ فينا الأرواح. الحمد لله الذي أنار طريقنا بنور الإيضاح. الحمد لله الذي خشعت له قلوبنا والأشباح. الحمد لله الذي هدانا سبل الوصول والفلاح. الحمد لله الذي حبب إلينا الإيمان والصلاح. الحمد لله الذي شرفنا بقربه وتجلى علينا بالانشراح. الحمد لله الذي كرمنا وآتانا من لدنه الرضا والسماح. الحمد لله الذي بنعمته تتم الصالحات وتختم الأفراح. الحمد لله الذي جعلنا من أمة الحبيب محمد صلى الله عليه وسلم سيد الملاح. وسيق الذين اتقوا ربهم إلى الجنة زمرا حتى إذا جاءوها وفتحت أبوابها وقال لهم خزنتها سلام عليكم طبتم فادخلوها خالدين. دعواهم فيها سبحانك اللهم وتحيتهم فيها سلام. وآخر دعواهم أن الحمد لله رب العالمين.